أي مكان مهجور وارد جدا إن هو يكون مسكون، وما أقصدش هنا إن هو مسكون بمقاطيع أو مجاذيب ممكن يناموا جواه. أنا أقصد إن هو مسكون من كائنات تانية، كائنات مش متشافة، وفي نفس الوقت مش من عالمنا. طب لو الأماكن المهجورة مرعبة قوي بالشكل ده، أمال إيه اللي ممكن يحصل بقى لو كان مكان ما مهجور وفي نفس الوقت كان مشرحة وبعد كده بقى مقبرة لأعمال السحر؟ بيقول ناجي بطل حكايتنا النهاردة إن هو كان عايش في القاهرة، لكنه أصلا من قرية ريفية، والقرية دي هي من القرى المتطرفة من محافظة الجيزة. كان ناجي وحيد أمه وأبوه، اتوفى أبوه بقى عايش هو وأمه لحد لما اتخرج واتجوز. أمه توفت بعد جوازه بكذا سنة، ومع إنه ما كانش له أي علاقة بالقرية اللي هو كان منها، وما كانش بيزورها أصلا كتير رغم إن هو عمامه وعيلة أبوه كلهم معظمهم عايشين هناك، إلا إن هو اضطر يروح البلد لما عمه اللي أصغر من أبوه على طول اتوفى. سافر ناجي وحضر الجنازة، ولأن العزا كان تاني يوم فكان لازم إن هو يبات في بيت من بيوت العيلة لحد لما يحضر العزا، وبعد كده يبقى يرجع القاهرة من تاني. وكان البيت المفروض إن هو هيبات فيه ناجي هو بيت العيلة الكبير، لكن البيت في الليلة دي كان مسحوم جدا وما كانش فيه مكان، وعشان كده ابن عمه اللي توفى واللي اسمه أحمد خده معاه عشان يبات في البيت. وفعلا راح ناجي مع أحمد وفضلوا قاعدين سوا لوحدهم بالليل. ناجي ما جالوش نوم، وفي نفس الوقت أحمد كان زعلان جدا وحزين على موت أبوه. فناجي فضل يواسي في أحمد لحد لما خرج إلى حد ما من الحالة الحزن اللي هو فيها. وفي وسط كلامهم ورغيهم عن أخبار العيلة وولاد العيلة ومين بقى اتجوز ومين طلق ومين مش عارف إيه، اكتشف ناجي فجأة إن علبة السجاير بتاعته خلصت. وقتها استأذن من أحمد وقال له إن هو عاوز يخرج عشان يشتري سجاير، بس قبل ما يخرج أحمد وصف له مكان البقال اللي ممكن يلاقيه فتح في وقت زي ده وفي نفس الوقت عنده سجاير. لكن وقت ما أحمد كان بيوصف لناجي قال له حاجة غريبة قوي. قال له لما تخرج من البيت وتروح ناحية الشمال عشان تطلع على الشارع هتلاقي ممر، على يمينه مبنى قديم مهجور من دور واحد، وعلى شماله ممر. اوعى تستسهل وتمشي في الممر ده، هو بيطلع للشارع طوالي، بس انت امشي من جنبه او من جنب السور بتاعه. استغرب ناجي من كلام احمد وقال له ليه يعني؟ الممر ده فيه عفاريت ولا ايه بالظبط؟ فجاوبه احمد وقال له ما تتريقش، المبنى ده فعلا مسكون وفيه عفاريت، ومفيش حد بيعدي من الممر بتاعه ابدا بالليل الا ولازم يشوف حاجه غريبه جدا تشيب شعر راسه. اتريق ناجي على احمد قال له بطل تخاريف يا عم، الاماكن المسكونه دي ما بقتش موجوده اصلا الا في القصص والحكايات وبس. بس الغريب بقى ان وقتها احمد اتعصب عليه قوي وقال له نصا كده لو مش هتسمع كلامي وهتمشي من الممر ده هات الفلوس وما تطلعش من البيت خالص وانا هروح اجيب لك السجاير. وعشان ناجي يريح دماغه ابتسم وقال لاحمد ان هو هيخرج ويجيب هو السجاير بنفسه، بس مش هيعدي من الممر ده. وبالفعل ناجي خرج وراح ناحيه الشمال عشان يطلع على الشارع، لكنه اول لما لقى نفسه قدام الممر افتكر كلام احمد، وفجأة ابتدى يضحك لما قال بينه وبين نفسه إن كل دي تخاريف أساطير، مفيش عفريت ولا جن يقدروا يأذوا بني آدم أبدا. وبسبب كلامه ده وبسبب فضوله ناجي ملفش من ورا الممر ولا حتى مشي جنب السور، ده اتشجع وفرد صدره قوي كده وحط رجليه عند أول بلاطة من بلاطات الممر اللي كان طوله تقريبا حوالي 40 أو 50 متر وعرضه حوالي 10 متر. دخل ناجي الممر ومشي فيه وهو بيبص للمبنى المهجور اللي على اليمين. كان مبنى كئيب مضلم ملوش باب ولا شبابيك، عتمته اللي ظاهرة جواه كانت بتبلع أنوار عواميد النور اللي جاية من الشارع. وقبل ما ناجي يوصل لنص الممر وقت لما كان مركز قوي معاه مرة واحدة سمع جواه صوت صرخات، ومعاه سمع صوت قطط، لكن صوت القطط ما كانتش مواء عادي أبدا، لا ده كان صوت فظيع جدا بشع، زي ما تكون مجموعة من القطط محبوسة جوه المبنى ده بتستغيث بحد من بره عشان يخرجهم. وقف ناجي في مكانه وركز أكتر مع الصوت اللي ابتدى يعلى أكتر، وبحركة غبية منه راح ناحية فتحة كبيرة. الفتحة دي كانت موجودة في المبنى، والفتحة دي أي حد يشوفها هيستنتج على طول إنها باب للدخول. وقف قصاد الفتحة ومد راسه خاف يدخل، ومع علو الصوت بشكل فج زعق ناجي وابتدى يسأل مين اللي جوه؟ اللي رد عليه ما كانش صوت، ده كان كائن اسود طويل شبه ظل بني آدم، لكنه أطول بكتير من إن هو يكون ظل لشخص عادي. ده حرفيا كانت بدايته من عند الأرض ونهايته عند السقف.
شاف ناجي على النور البسيط اللي جاي من عمدان النور ده، وزي ما شافه بالظبط ابتدى يركز معاه قوي وهو ثابت قدامه. فبرضه شاف من وراه ظل أصغر، بس الظل الأصغر ده ابتدى يقرب من ناجي ببطء زي ما يكون بيمشي. لا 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 لا، ده اتفرد على الأرض وابتدى يقرب من الباب بالظبط، ابتدى يقرب عند رجلين ناجي. وقتها ناجي حس إن هو اتشل، رجليه اتكلبشت في الأرض، ومن غير أي سابق إنذار سمع من وراه من ناحية السور اللي مديله ظهره، سمع أصوات قطط كتير جدا. وأول لما لف عشان يشوف القطط دي لقى بالظبط 4 قطط بيتمشوا على السور من فوق. ال4 كانوا أضخم بكتير من القطط العادية، حجمهم باين إن هو كبير، عينيهم بتلمع في الضلمة، وبحركة واحدة وسريعة سيبتوا هما ال4 في مكانهم وبصوا لناجي. ناجي اللي اتحاصر في اللحظة دي ما بين مصيبتين أحلاهم مر. المصيبة الأولى كانت الظل اللي جوه البيت واللي يعتبر خلاص كلها ثواني ويطلع له، والمصيبة التانية هي القطط اللي مستعدة تهجم عليه في أي لحظة، ولا الله أعلم بقى هم قطط فعلا ولا جن متشكلين في هيئة قطط. ثواني من انعدام التفكير وشلل الجسم المؤقت بسبب الخوف، ثواني اتحبسهم ناجي وهو مش عارف حتى يفكر هو ناوي يعمل ايه. صوت نفسه ابتدى يعلى، البرد اللي كان حاسس بيه من دقايق اتقلب لحرارة عالية جدا، ومع الحرارة العالية ودقات القلب السريعة خد ناجي قراره، ما بصش وراه، ده خرج جري من الممر ورجع على البيت من تاني. كان بينهج وحالته صعبة قوي، وأول لما أحمد شافه استغرب من شكله، جري بسرعة جاب له مية، وبعد ما شرب ابتدى يهدى، خد نفسه ورمى جسمه على كرسي. أما على الكرسي اللي قصاده فقعد أحمد وبصله، ومن غير ما ناجي ما يتكلم حتى أو يقول له أي حاجة اتكلم معاه أحمد وسأله عن سبب دخوله الممر. استغرب من سؤال أحمد، ورغم إن هو في الأول حاول ينكر إن هو عدى من الممر، إلا إن أحمد أكد له إنه عدى منه، وإلا ما كانش هيرجع جري بالشكل ده. ولما سأله عن السجاير اتلجلج، معرفش يرد. وقتها أحمد اتأكد من ظنه وقال لي ناجي احكي لي اللي حصل بالظبط معاك. ولما حكى له سأله عن سبب اللي شافه في الممر ده وعن أصل الممر أصلا والمبنى الكئيب اللي جنبه ده، حكى له عن الموضوع من بدايته خالص. المبنى ده زمان كان مشرحة تابعة للقرية، ولما بقول مشرحة فأنا ما أقصدش إن هو مكان لتشريح الجثث، هو كان زي تلاجة كده لحفظ الأموات وبس. إنما الجثث اللي بتتشرح بمعرفة الطب الشرعي فدي بتتشرح في مشرحة المستشفى الحكومي. لكن المشرحة الصغيرة دي هي بس كانت عبارة عن تلاجة لحفظ جثث الميتين، وده لحد لما يتغسلوا ويدفنوا من تاني. وفي يوم من الأيام المشرحة دي حصلت فيها حاجة غريبة جدا وبشعة. المشرحة دي كان ليها حارس أو عامل، والحارس ده كان بيسهر فيها طول الليل عشان يعني يستقبل الجثث اللي ممكن تكون تيجي في أي وقت من الأوقات من المستشفى العام. والحارس أو الراجل ده عشان يفضل سهران طول الليل وما ينامش كان بيشرب مخدرات وقهوة كتير قوي. وفي ليلة من ليالي الصيف الراجل قفل باب المشرحة ودخل عشان يقعد جنب التلاجة بتاعت الميتين دول، وشغل السبرتاية وعمل قهوة. ووقت لما كان بيشرب القهوة مع المخدرات بتاعته متعرفش ايه بقى اللي حصل له. جايز يكون شاف حاجة، أو جايز يكون كتر المخدرات خلاه يدخل في غيبوبة، أو إن هو مات أوفردوز، محدش عارف. لكن اللي كل البلد كانوا عارفينه كويس قوي إن الناس ليلتها صحيوا قبل الفجر على صوت حد بيقول بصوت عالي الحقوا الحقوا في حريقة عند تلاجة الميتين. اتجمعوا الناس وابتدوا إن هم يطفوا الحريق، وفعلا قدروا ان هم يطفوها بعد معاناة كبيرة جدا. وده لان هم كانوا بيطفوا بأدوات بدائية قوي، يعني اللي كان بيطفي بجردل واللي كان مدد خرطوم مثلا وبيطفي بيه. ما هو اصل وحدة المطافي الجديدة واللي مكانها على اول البلد ما كانتش اتبنت، يعني وقتها كانت اقرب مطافي للمشرحة دي بره البلد. بس بعد ما الناس طفوا النار وجات الحكومة اكتشفوا ان مفيش اي حد خرج عايش، يعني الراجل مات محروق. وخروجه ميت من المشرحة بيرجح ان هو اصلا كان ميت قبل الحريق، يعني مات بسبب حاجة شافها او بسبب المخدرات. وطبعا كان في بعض الجثث خرجت كمان محروقة، وبعضها خرجت سليمة لان هي كانت جوه التلاجات. انما بعد خروج الجثث ودفنها بتصاريح مستعجلة النيابة جت وحققت في الموضوع ده، وطبعا عرفوا السبب.
السبب كان السبرتاية اللي وقعت على الأرض وهي والعة، واللي أكيد ولعت في المكان، وكان الحارس مش في وعي وقتها أو ميت. وبس يا سيدي، اتقفلت المشرحة من وقتها، وفضلت مكان مهجور على طول، لا حد بيقرب منه ولا حد بيدخله. وعشان الناس يمنعوا عيالهم من إن هم يدخلوا بالليل، كانوا بيحكوا لهم عليها حكايات مرعبة، حكايات تشيب. ورغم الحكايات دي كلها، إلا إن العيال برضه كانوا بيلعبوا عندها. وعشان الأهالي يمنعوا العيال من إن هم يقربوا منها خالص، بنوا قصادها السور اللي انت شفته ده. بس برضه العيال ما حرموش وفضلوا يلعبوا عندها. ومع لعب العيال من ورا أهاليهم بالقرب منها، واحد منهم لاحظ حاجة غريبة قوي بالليل. لاحظ حد خارج من الممر، ما كانش عفريت ولا جن، ده كان واحد من أهل البلد. والواحد ده الواد شافه وتعرف عليه. بس قبل ما الواد يروح ويحكي لأصحابه يعني عن اللي شافه، قرب من سور المشرحة، ومع قربه شم ريحة وحشة قوي. ريحة ما كانش حد بيشمها، لأن الناس ما كانتش بتعدي من عند المكان ده أساسا. وطبعا بسبب الريحة دي وبسبب اللي شافه، فالواد طلع يجري. بس ما جريش على أصحابه اللي كانوا بيلعبوا معاه، لا، ده طلع يجري على أهله وحكى لهم كل اللي شافه وشمه. وساعتها أهل البلد لموا شباب من البلد الصبح وقربوا من المشرحة. ومع قربهم هم كمان شموا ريحة وحشة قوي، بالظبط يعني كانت ريحة حيوانات ميتة. والحقيقة إن هم كان معاهم حق. الناس لما دخلوا على نور الشمس قدروا يشوفوا الجثث اللي مالية المكان. بس دي ما كانتش جثث بني آدمين، دي كانت جثث كلاب وقطط ميتة. أو مش ميتة بقى، هي مقتولة، كان بعضها متحلل وبعضها لسه ميت طازة. وعلى جثث القطط والكلاب دي وجنبها كمان لقوا احجبه وورق ابيض مكتوب عليه كلام غريب قوي باللون الاحمر. الورق كان متربط في بعضه وشكله كمان يفسر نفسه للجاهل: دي اعمال. ومع الربط بين الراجل اللي الواد شافه، واللي بالمناسبه يعني يبقى راجل له في الدجل والشعوذه والسحر والاعمال، سمعته كمان كانت مسمعه في البلد كلها، وبين كمان الجثث بتاعت الحيوانات والورق اللي جنبها، الناس فسروا اللي بيحصل. الراجل ده استغل ان المبنى ده بتاع المشرحة فاضي ومهجور ومحدش بيدخله، وخلاص خلاه زي مقبرة جماعية لحيوانات الشارع اللي بيموتها، وكان بيعمل عليها الأعمال دي. وعشان كده بعد ما الشباب نظفوا المكان وطهروه واتشال منه كل القرف ده واتدفن كمان في الأرض الصحراء اللي عند مدخل البلد، راحوا كلهم بربطة المعلم للدجال ده وكانوا هيموتوه. ولولا ان كبار البلد والشيوخ اتدخلوا وانقذوه من ايديهم، كانوا قتلوه فعلا او حتى سلموه للمركز. لكن الكبار لما اتدخلوا وهدوا الشباب، قالوا حل او حكم يعني مناسب، وهو ان الراجل ده يسيب بيته ويمشي على طول من البلد خالص. واللي اتقال من الكبار والشيوخ حصل. الراجل خد عفشه وحاله واهله وساب البلد بلا رجعه. وعرفنا بعد كده ان هو باع بيته لواحد من اهل البلد، والواحد ده هده وبنى على الارض بتاعته قهوه. اما بقى الراجل نفسه فعاش في بلد بعيده عننا. وبالنسبه للمشرحه فهي زي ما هي، لساها في مكانها ولساها مهجوره، لكنها بقت مرعبة جدا ومخيفة أكتر. ومفيش أي حد بيعدي من جنبها أو ممكن من الممر حتى ده بالتحديد إلا ولازم يشوف حاجات شبه اللي ناجي شافها بالظبط. وبعد ما أحمد خلص كلامه وناجي عرف الحكاية كلها، خاف بجد. وبعد اللي شافه وسمعه بنفسه صدق إن المكان ده مسكون. وعشان كده فضل قاعد في البيت، وراح أحمد هو اللي جاب له السجاير. وفضلوا سهرانين لحد لما ناموا بعد الفجر. وبعد ما صحي وناجي حضر عزا عمه تاني يوم، رجع على القاهرة من تاني. وبعد رجوعه بفترة، وبعد ما الليلة دي ما عدت أصلا بحكايتها كلها بس كانت فضلت محفورة جوه عقله، اتصل بيه أحمد في يوم من الأيام. كان بيسلم عليه وبيطمن على أولاده. وفي وسط كلامهم مع بعض، أحمد جاب سيرة المشرحة وقال له إن الجماعة في المركز بيخططوا إن هم يهدوا السور ده، بيخططوا إن هم يعملوا مكان المشرحة دي مستشفى. ويا عالم، جايز تتهد قريب جدا وتبقى واحدة من المستشفيات اللي تنفع الناس. بس انتوا تفتكروا بقى مكان زي ده لو بقى مستشفى فعلا، يعني ممكن اللي بيظهروا جواه يختفوا ولا لا؟ مستني رأيكم. ولو حد حصلت معاه موقف أو حكاية كده حصلت معاه في مكان مهجور في مستشفى، ممكن يقول لنا في الكومنتات. وبكده تكون انتهت حلقة النهاردة وحكاية النهاردة. بشكركم شكرا جزيلا. كان معاكم محمد جويلي وبرنامج الكهف. سلام عليكم.